أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البروج مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء شهيد. الذي له ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء شهيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.